ديرني جور ا فيغاس هذه 6:30 ديال الصباح. دونك اليوم عاوتاني فقنا بكري، فقنا مع 5 الصباح باش نخرجوا نصوروا بالليل في فيغاس مع حدا خاويه. انا في ان بو التور عاوتاني ديال لي زوتيل اللي كاينين هنايا. دونك فوالا عندنا لو فول ديالنا مع تسعود باش نمشيو لإلي لوس انجلوس. سي 1 اور دو فول من لاس فيغاس. سي اون اوت فيل، سي ان اوت ديكور عاوتاني نعاودو نشوفو تما. دونك هنايا بوغ ريزومي لاس فيغاس سي واحد المدينه اللي ما عمرها ما تتنعس. سي واحد المدينه عامره بلي زوتيل الكبار، عامره بلي كازينو. الناس ديما خارجه للزنقه، تخرج مع 3 الصباح مع 4 العشيه مع 5 العشيه، ديما كاين ناس في الزنقه. دونك سي اون فيل فيستيف، ديما فيها الحركه. دونك بالنسبه لهاد لي زوتيل كاملين اللي شفتو هنايا كسوا دي زوتيل 5 ايطوال ولا كاملين ça reste avec des prix abordables. Las Vegas c'est une ville qui n'est pas chère côté logement. Donc نعطيكم une estimation à peu près واحد 1000 dirhams 1500 dirhams تقدروا تاخذوا هنا une chambre un très bon hôtel هنايا. Donc voilà, après المعيشه هنايا c'est un peu cher الماكله وداكشي، mais bon بحال ça change pas grand chose من le reste ديال الميريكان داكشي اللي شفنا في ميامي. Donc du coup voilà. Donc Las Vegas c'est une ville qu'on vous recommande. تقدروا تجيو دوزو فيها هنايا واحد 3 jours ولا 4 jours si ce n'est plus. Donc voilà, donc دابا غادي نمشيو للوتيل باش نجمعوا حوايجنا باش نمشيو لايغوبور. عندنا الفول مع تسعود، ابخي نمشيو لإلي تما غادي نكريو طوموبيل وغادي نتساراو مزيان عاوتاني وغادي نعيشوكم معنا عاوتاني ليكسبيريونس ديالنا. دونك يلا سالو إلي. دونك دابا يلا جينا لايغوبور ديال لاس فيغاس باش نمشيو لوس انجلوس. دونك واحد الحاجه مهمه خاصكم تعرفوها في ميريكان هنايا سي كو خاص تكون عندك ضروري اون كارت دو كريدي. هاد كارت دو كريدي يمكن لكم تمشيو دومونديوها في لي بنك ديال المغرب. تكون انترناسيونال، تكون فوالا سوا ديزون اون كارت جولد، ماشي ديك لا كارت بريبي ديك لا ايكار. علاش هاد لا كارت كريدي اللي يحتاجوها هنايا؟ الا بغيتي تخلص بحال دابا اوبر ولا ليفت بحال سي لابليكاسيون اللي ديال لي تاكسي، سي بحال كريم اللي كاينه في المغرب. اوبر ولا ليفت تمشي من اي بلاصه لاي بلاصه تيقول لك فين نتايا، فين بغيتي تمشي، تيعطيك ليتينيرير، تيعطيك الفلوس، تختار لي زوبسيون. كاين بزاف ديال واش بغيتي تمشي بوحديتك في الطوموبيله واش تمشي مع الناس. هاد لي زابليكاسيون على في امريكا خاصك ضروري يكون عندك كارت دو كريدي. الا ما كانش عندك كارت دو كريدي ما تيأكسبتوش الكاش. دونك ضروري الا بغيتي تجي امريكان هنايا خاصك ضروري تكون عندك كارت دو كريدي. ميم شوز بور لي اجونس لوكاسيون ديال الطوموبيل، لي زوتيل اوسي ولي زوتيل اوسي باش تاخذوا لا كوسيون. واخا تخلصوا من المغرب باغ لا ايكارت ديالك ولا ملي تجي لهنا تيقول لك خاصنا ضروري تبلوكيو ان مونطون، تيبلوكيو لك واحد لو سيغتان مونطون ديال لا كوسيون. ملي تكون خارج تيرجعوا لك. même s'il bloque pas, même par exemple Airbnb, il faut d'abord une carte. Voilà. في check-in. Exactement. Parce qu'il y a pas mesure de sécurité. تاخذ la carte. C'est comme ça, même si. ستارو توجور لا كارت. بحال اللي طرالنا في ميامي. بحال في ميامي مشينا اكزاكتومون. لميامي كنا ديجا مخلصين الدار، صحابينا غندخلوا ايتو قال لك خاصنا ضروري كارت كارت دو كريدي ضروري. اكزاكتومون. سي اون غارونتي بالنسبه لي زوتيل غارونتي سيكوريتي. الناس اللي تيديروا لوكاسيون ميزور دو سيكوريتي باش انهم دونك خاصكم ديما ديروها في راسكم. هذه خاص ضروري تكون عندكم اون كارت اللي تجيبوها معكم هنا ويكون فيها تكون فالابل على الانترناسيونال، ماشي اون كارت ماروكان. ماشي اون كارت ماروكان، تكون اون كارت انترناسيونال. دونك ديما سبيسيفيو البنكه تكون اون كارت انترناسيونال دو كريدي. ميم شوز بالنسبه لي زاجونس لوكاسيون دو فواتور. يمكن لك تشري طوموبيل هنا في امريكان الا ما كانش عندك اون اجونس لوكاسيون ديال ما كاينش عندك اون كارت دو كريدي. دونك كوا دوطخ لي زابليكاسيون بحال دابا اوبر وليفت سي دي زابليكاسيون اللي يقدر دي فوا يكون لو بري ديالهم ديفيرون. دونك ديما تيليشارجو لي دو زابليكاسيون وشوف دير ان كومباراتيف داكشي من هنا لهنا. وحده غادي تعطيك 8 دولار، وحده تعطيك 12 دولار، وحده تعطيك 14 دولار. ميم اون فونكسيون ديال الوقيته تيتبدلوا لي بري. دونك خاصكم ديما تكونوا دونك يكون عندكم انترنت باش تبقاو تقلبوا في هاد لي زابليكاسيون. اون اوت شوز سي لي فول بحال دابا هنايا. دابا ملي تاخذ دي فول انترن ولا دي فول دوميستيك واش لو ميم بيي، دي فوا تيكونوا دي كومباني تيقول لك بوغ بيي تتبقى الا بغيتي تزيد لو تشيك ان اوتوماتيك ولا اون لين تتخلص ان بو بلوس. دونك الا بغيتي ديما رونطابيليزي الفواياج وتخدم عليك لي فول موان شير ما تديرش هاد لي زوبسيون هادو. مي يفو ديما ايتر او كورون كو ملي تبقى لك افون 24 اور يفو فير لو تشيك ان اون لين اوتوماتيكمون وتكون ديما. Essaye toujours de payer le bagage en ligne parce que sur place ça coûte quasiment le double. الباجاج اوسي الا تسنيت حيت كاين دي كومباني هنا في امريكان سي اون تروفي هاد لو تروك بيزار سي كو يمكن لكش تخلص لو باجاج تانتيغريه في لو بري دو بيي، ما تعطيكش كاع فين تزيد الباجاج. au moment de dire check-in en ligne tu peux rajouter du bagage et payer. au moment اللي غادي دير انت تشيكين يخليك تجي لهنايا ويقول لهم بغيت نزيد باجاج، يقول لك غادي تزيدنا 70 دولار للباجاج. دونك 700 درهم الباجاج اللي غادي يكون اكثر من لو بري ديال البيي لوي ميم. مي الا دخلتي سور انترنت وخلصتي لو باجاج سا ريفيان موان شير، تجيب واحد 50% موان شير ولا اون فونكسيون ديال ماشي كاع لي كومباني، ما كاين بزاف ديال لي كومباني سورتو اللي تيديروا هادشي ديال لي فول انترن اللي تيديروا هاد القضيه ديال
ديال لي باجاج مي سينون نورمالمون لي فول اللي تكونوا بين بلاد وبلاد ما تكونش فيهم هاد المشكله هذا تكون فيهم au moins un bagage. Il faut faire gaffe avec les compagnies. La plupart, mais c'est quand le bagage inclus. Voilà. La plupart. La plupart des compagnies. Il faut toujours rajouter le bagage ou les payer plus tard en ligne. فوالا وديما حداو مع السايزينغ ديال لو تروك اللي غطلعوا معكم في الطياره راه دي فوا تيقول لك سي ديباس 18 كيلو غتخلصوا دونك جينيرالمون هاد لي كومباني ديال لو كوست تيحاولوا يلخصوا لو بري دو بيي بور اتيري لي جون مي ابري اي اوبسيون بغيتي تزيدها يتو تاكس عطينا شحال من مره في لازي تتمشي حتى لعندهم تيقول لك لو تشيكين سميتو خاصو يكون امبريمي الا ما عندكش لو فول امبريمي تو باي سور بلاص زعما ديك الساعه في الايروبور ما غاديش تلقى فين تامبريمي ما غادي تلقى والو دونك اوبليجي تبقى تخلصهم شويه بشويه حتى تلقى خلي طرنا في لا كولومبي افيفا كولومبي فيفا كولومبيا طرات لينا في كولومبيا القضيه هذه دونك ديكو بقينا راسنا مخلصين واحد $20 اون بلوس باغ بيرسون طراتنا دو فوا اون بلوس شحال طراتنا دو فوا طراتينا دو فوا اون بلوس في لازي تيديروا بزاف هاد القضيه هذه مي بون هاد لو تروك هذا ما كاينش في كاع لي كومباني مي غير ديروه في راسكم بزاف اي سورتو لو تروك المهم هو لا كارت دو كريدي انترناسيونال خاصها تكون عندكم الا بغيتو سوا تاخذوا لي زابليكاسيون دو ترونسبور هنايا سوا تاخذوا لي زوتيل سوا تكريو طوموبيل سينون سا va être difficile دونك فوالا دابا جيسبيغ تكونوا هاد المعلومات هادو نفعوكم مزيان دابا غادي نمشيو لإلي ودايوغ غنمشيو تما غنكريو واحد الطوموبيل لان اون كارت ان شاء الله الا عطاوها لينا باسكو ديما كاين لي زامبريفيو اون سي با سكي تو باسي دونك غنمشيو تما غادي ناخذو اون فواتور امريكان باش نشوفوا عاوتاني سكو سيك لومبيونس دو كوندوير امريكان ونوريكم إلي اترافير لا فواتور وتشوفوا يكون داكشي زوين بزاف دونك فوالا دابا اون ا طون دو مونجي ان بتي تروك باسكو on a le boarding dans 30 minutes donc نتلاقاو في إلي باي دونك هنايا كل شاك اونتربريز اللي تشري الطوموبيلات عندها دي بيس ديالها سبيسيو اللي تيجيو يهزوك من الايروبور باش يدوك تاخذ لا فواتور اللي كومونديتي دابا حنا خدينا مع هاد لا سوسيتي سميتها دولار دابا نطلعو في البيس نافيس باش نمشيو عندهم وناخذوا الساروت ديال الطوموبيل دونك دابا جينا باش ناخذوا الطوموبيل طرانا واحد المشكل مع لاكارت المغربيه ديالنا وفيت ما عرفناش علاش يلا خلصنا بها في لاس فيغاس عندهم داك السيستم القديم الي انسيكيور فهمتيني ما تيطلب لك لا كود لا والو دونك لا بنك ما تيخليوش بحال هاد لي ترانزاكسيون يدوزو داكور اوكي دونك اوريزمون نبيل عنده لا كارت ديال فنلندا ديالو اللي يقدر يعتقنا بها وقدينا نخليو لا كوسيون فهاد لا طوموبيله كنا ديجا مخلصينها باغ انترنيت ولكن باش تجي لهنا كما قلنا لكم قبيله خاصكم ضروري تكون عندكم اون كارت دو كريدي دونك دابا بقينا معاهم حتى خداو لا كوسيون من لا كارت ديالو ديال فنلندا مي لا كارت المغرب مازال ما عرفناش علاش ما دازش صافي قال لنا راه الساروت كاين في الطوموبيل ما عرفناش من وحده في هاد لي ميستونغ خديناها بشحال خدينا دي نبيل شحال خلصنا الطوموبيل 160 عاد كتخلص لاشيغونس دابا حتى 70 خلصنا 160 اورو يعني قول 2000 درهم بوغ 3 جور بوغ هاد لا فواتور امريكان دونك فوالا تقريبا 2000 درهم بوغ 3 جور دونك واحد 700 درهم في النهار عاد هنايا تتخلص واحد لاسيغونس زيد بالك شي حوايج انا بعدا نبدل عليا لا ممنوع تبدل عليك انا دابا جينا لإلي خدينا الطوموبيله دابا تحازم ياك شنو هي التحزيمه ديال إلي انت تشوف شي شويرط ياك ان بون شورت هنا تيجي تيقول لك الساروت راه في الطوموبيل بلا ما تصدع عليه راسو يجي يبقى يعطيك الساروت تدخل تلقى الطوموبيله محطوط فيها الساروت ديالك تهز اللي بغيتي تيعطيك بزاف ديال لي شوا تختار اللي بغيتي من بعد تجي تطلع تاخذ الطوموبيل كتمشي تيقول لك دير البلان ديال ليسونس ورجعها
حنا دابا يلاه جينا للدار هنايا في لوس انجلوس. دونك يلا تلاقينا مع مول الدار، كان داير معنا مع جوج ولا ثلاثه نجيو عنده. دونك جينا تلاقينا معاه، عطانا لي كلي ديال الدار، فسر لينا كيفاش نجيو ندخلوا هنايا. دونك هاد الدار هادي خديناها باير بي ان بي. اير بي ان بي فهاد ملي تسافروا عندكم دو سوليوشن فيت باش تسكنوا، سي سوا اير بي ان بي سوا ان اوتيل. اي بور لانستون كاع اير بي ان بي الصراحه اللي خديناهم سي توجور تلقاو فيهم دي زافونتاج، تيكونوا اصلا بيان بوزيسيوني ودي فوا تيكونوا موان شير كو لي زوتيل. مي بون هنايا في الصراحه في ميامي وفي لوس انجلوس لو لوجمون il est assez cher comparé d'autres. Parce que tu veux un bon quartier bien positionné. Voilà, si tu veux un quartier bien positionné, on préfère toujours prendre des petits trucs, mais des quartiers qui sont bien positionnés. De un, pour la sécurité, de deux, parce que tu as le coucher, pas forcément tu as un moyen de transport. Le plus important dans un voyage, c'est d'être bien positionné. Voilà, le plus important, tu as le coucher, pour éliminer au plus les moyens de transport. Tu peux تكون ساكن في شي بلاصه رخيصه بزاف وبعيده بزاف، ديك الساعه شاك فوا خاصك تاخذ ان موين de transport ويضيع عليك الوقت بزاف الفواياج. المشكل سي كو عندنا 3 جور في كل فيل، دونك ما خصناش فريمون اوبتيميزيو الوقت. دونك غندير لكم ان بتي تور في الدار باش نشوفوا كوا سا ريسومبل. كاين هنا سي ان صالون لونطري ديال الدار. هنا عندنا اون بتيت تيراس، نجيو على التيراس. Très sympa. Vraiment très beau. Magnifique. Il fait beau. شميشه الصيف فينيس بيتش. Voilà. مازال كنصور. دونك هنايا كاين اون بتيت كويزين. لو تروك اللي ما تنستعملوش كاع في الفواياج هي الكوزينه. ديما تيبقاو يقول لنا داك اللي تيعطينا الطاش تبقى يقول لنا الفران، انا كاين الميكرووند، حنا ما تنستعملوش كاع هادشي. كاين غير الماكله برا، لي ساندويتش، لي برغر، الماكله ما نهضروش عليها في الفواياج. هنا كاينه لا شومبر كوشي. هنا كاينه اون بتيت سال دو بان. اون بتيت سال دو بان هنايا زوينه. هنا عندنا لا شومبر كوشي. Voilà, donc c'est un petit appart assez sympa, mais surtout qui est très très bien positionné. حنا غادي نخرجوا دابا شويه نشوفوا فينيس بيتش اللي كنا ديما تنشوفوها في الافلام، نشوفوها دابا اون فغي. دونك دوكو فوالا بالنسبه لو بري ديال هاد الاير بي ان بي سا ا بو بري خاص يفو كونتي واحد $200 par jour، دونك علينا واحد 2000 درهم الليله. دونك اون ا باي $600 pour 6 jours، وهذا تقريبا هو هذا هو لو بري موين اللي كاين في هاد لي سيكتور هادو امريكان. On a vu le loyer il est assez cher quand même comparé à d'autres pays بحال la Malaisie بحال l'Asie en général. l'Asie du Sud-Est ou l'Asie en général, même في المكسيك en Colombie الديور صراحه تيكونوا فريمون كبار على هكا بزاف et très bien positionnés où le prix c'est même pas la moitié ديالها. تلقى 600 dirhams la nuit, 500 700 dirhams la nuit, des trucs vraiment ديال الحماق. mais américain c'est un peu cher quand même. الا بغيتي تكون عاوتاني في هاد البلايص هادو ابخي كل ما تتبعد من البحر كل ما لي بري تينقصوا، mais كيما قلت لكم il faut vraiment être bien positionné. دونك دابا حتى واحد شويه نرتاحوا واحد شويه وابخي نخرجوا نضربوا دويره في فينيس بيتش ونشوفوا كي داير هنا الدواء. دونك هاد البلاصه هادي معروفه بزاف عاوتاني في فينيس بيتش. كاين الناس اللي تيجيو تيكريو لي تروتينات، تيكريو لي سكوتر، تيكريو لي بيسيكليت باش يمشيو يضربوا الدوره ديال لاكوت كامله. سي اون كوت اسي طويله، دونك ديكو الناس كاملين تيجيو لهاد البلاصه. دونك هنايا تلقاو شوف المنظر كي داير، شوف وريهم المنظر كي داير مانيفيك افيك كوشي دو سوليي مانيفيك، امبيونس مانيفيك. شويه مبرد ما كاينش داك الصاد بزاف باسكو حنا اوني اون فيفريي كوميم، دونك شويه مبرد مي بون كاينه لومبيونس. الناس كاملين في البحر، كلشي خارج. دونك ديكو غنمشيو دابا باش نصوروا واحد لو سبوت تما مع الكوشي دو سوليي ونرجعوا نوريكم فينيس بيتش. دونك احنا جينا دابا لفينيس بيتش كما قلت لكم، حنا ساكنين قراب من هاد البلاصه هادي. دونك تمشينا واحد 2 دقائق ولقينا راسنا هنايا في فينيس بيتش. هاد البلاصه هادي زوينه بزاف، سي واحد البلاصه اللي شفناها وعاود شفناها بزاف ديال لي فيديو. دونك هنايا كاين الناس تيلعبوا الباسكيت ليه، كاين ناس تيلعبوا السكيت بول ليه، كاين ناس كيلعبوا تيديروا الفيلو، كاين ناس بزاف ديال لي سبور هنايا. وهاد البلاصه معروفه بزاف، كاين فيها واحد لا سال دو سبور معروفه بزاف سميتها جولد جيم، كان تيجيو ليها انورميمون داتليت بحال شوارزينيغر وداكشي.
دونك الناس بزاف تنشوفوا هاد الفيديو هنايا دونك دوكو صافي بيزار نكونوا هنايا. دونك دابا اون فا فيغ ان بتي تور هنايا في فينيس بيتش ونوريكم كي دايره الاجواء وتشوفوا الناس كيفاش عايشه هنايا. جيسبيغ يعجبكم الفيديو. In your heart I'm left behind, like a shadow in the dark, ready to unwind. Someone please help me now to ease all the pain inside. 'Cause I'm going alone when the love is gone, to a place I belong, where it feels like home. And when the feeling's lost and the roads are crossed, I could only be here, where it feels like home. Like a shadow in the dark, ready to unwind. Someone please help me now to ease all the pain inside. You and me, never supposed to be. We walked the long road. So hear me out, got something